هل سيبقى أنشيلوتي في الريال أم سيرحل؟ كثرت الأخبار البارحة عن احتمالية رحيل أنشيلوتي بنهاية هذا الموسم الحالي، وأنه لا يريد الاستمرار رفقة الميرينغي لوس بلانكوس الأسبان إلى مواسم إضافية بعد نتائج كارثية قدمها الريال، سواء بعد خسارته بكلاسيكو أمام برشلونة في نهائي السوبر كوبا الأسباني، خسر بخماسية قوية، نتائج سيئة رغم صدارة الليغا بطبيعة الحال، ولكن نتائج كارثية لريال مدريد في الموسم الحالي، سواء في الشامبيونز ليغ بطولته المفضلة أو أمام الفرق الكبرى بصفة عامة في الدوري الأسباني وفي غيرها من المناسبات والمسابقات. وفي مؤتمر صحفي اليوم لريال مدريد صرح أنشيلوتي بأنه لن يرحل إلا إذا أراد النادي رحيله، وأن رحيله هو بيد النادي وإدارة النادي. إذا أرادوا أن يرحل اليوم غدا بعد شهر إلى نهاية هذا الموسم فهو تحت إمرة النادي الإسباني ورئيسه فلورنتينو بيريز. فلورنتينو بيريز الذي قال أنشيلوتي بأنه يريد أن يستمر إلى نهاية فترة رئاسته لريال مدريد. وبالمناسبة فلورنتينو بيريز تم إعادة انتخابه البارحة ل4 سنوات إضافية على رئاسة ريال مدريد، النادي الأسباني، أحد الرؤساء التاريخيين في تاريخ كرة القدم بصفة عامة. هذا يعني بأن أنشيلوتي يريد البقاء إلى 4 سنوات إضافية إلى نهاية فترة فلورنتينو بيريز مع ريال مدريد. تصريح لم يعجب الكثيرون وأعجب الكثيرون. لم يعجب من لم يرضى بنتائج ريال مدريد الحالية وخسارته للسوبر كوبا الأسبانية والخسارة بخماسية أمام البارسا ونتائج سلبية وكارثية بالشامبيونز ليغ الأوروبي. وأعجب من يرون بأن بقاء أنشيلوتي هو من بقاء استقرار فريق ريال مدريد، خصوصا على الفريق حاليا رغم العديد من النتائج السلبية فهو ما زال متصدرا للليغا الأسبانية. قولوا لي أنتم ماذا ترون؟ هل بقاء أنشيلوتي على فريق ريال مدريد هو في صالح الفريق الأسباني؟ قولوا لي في التعليق. لا تنسوا أيضا متابعتي زياد بن يوسف.